من القضاة المحايدين للتحقيق وتقصي الحقائق عن الجرائم التي حصلت بحق هذه الشهداء. سألنا عنها قريبا هذه اللجنة. احنا ككتل سياسية اكو يقدر واحد يحكي ويا واحد، والقضاء كنا نروح نهدده. اذا القضاء كان يتهدد. نعم، انا اقول لك كان يتهدد. انا خضع للتهديد. ها؟ خضع للتهديد. اليوم ابن ما يخضع للتهديد.